لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الصدار لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصين لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العليم سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الملك الجبار سبحان الله الواحد القهار سبحان الله العزيز الغفار سبحان الله الكريم الصدار سبحان الله الكريم المتعال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم أبطل كل سحر أينما كانت وكيفما كانت اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا خطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل وجع بسم الله الرحمن الرحيم الله الله رب لا أشرك به شيئا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت رضيت بالله رب
ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا صلى الله عليه وسلم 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الصدار لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا ونحن له مخلصين لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العليم سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الملك الجبار سبحان الله الواحد القهار سبحان الله العزيز الغفار سبحان الله الكريم الصدار سبحان الله الكريم المتعال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم أبطل كل سحر أينما كانت وكيفما كانت اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا خطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل وجع بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 رب لا أشرك به شيئا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين واصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا صلى الله عليه وسلم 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الكريم الصدار لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحدا ونحن له مسلمون
لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصين لا إله إلا الله محمد رسول الله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العليم سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الملك الجبار سبحان الله الواحد القهار سبحان الله العزيز الغفار سبحان الله الكريم الصدار سبحان الله الكريم المتعال بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم أبطل كل سحر أينما كانت وكيفما كانت اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا خطايانا أنت رب الطيبين أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على كل وجع بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 رب لا أشرك به شيئا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا